مينفعش ما احتفلش بيكي بعد ما رقصتي الرقص الحلو ده كله. والنبي عجبتك يا علي بيسك سكه؟ ايه اللي عجبتيني؟ ده انت حته حلاوه ملفوفه في سلوفان. ايه يا بت الوسط ده؟ زمبالك؟ طول عمري بسمع المثل اللي بيقول اللي وسطها وسط زمبالك تعيش عيشة الملك. اصل انت ما تعرفش ده انا برقص من وانا صغيره قوي من وانت في اللفه. اصدقك والنعمه صدقك من ساعه ما بيضتي وشي ورفعتي راسي قدام الناس. ولسه هرفع راسك يا اخويا. بس يا اخويا اديني فرصتي. وماله؟ هديكي فرصتك واديتها لناس كتير بدأوا من عندي في الرقص لحد الاعلانات والسيما والتلفزيون واتشهروا والاشياء بقت معدم. بجد يا اخويا ابقى نجمه؟ والناس كده وانا ماشيه تمشي تشاور عليا؟ يا لهوي ده نفسي قوي ابقى نجم وابقى مشهور. انا شقيت قوي. ده لو حصل الكلام ده يبقى انت نعمه من عند ربنا. هتبقي نجمه ونص بس تسمعي كلامي بالحرف الواحد. سكسوكة لما يحط الخطة لازم يجيب جواك. اسمع كلامك بس ده انا عينيا الجوز ليك يا اخويا. ده انا من دلوقتي هسمع كل كلمة وكل حرف. هرقص وباصي واشوط واجيب جوان. طب والنعمة اللي اخليك تاخد الكاس السنة دي؟ انت كده اخذتي قلبي. هخليك على سلم النجومية وزة. ولا اقول لك ما بلاش وزة دي. ليه يا اخويا؟ نخليها زوز. وزوز وراحت وزوز وجت. ولا اقول لك بلاش كمان يا اخويا. ليه يا اخويا؟ لا خلاص مش هقول تاني يا اخويا. ماشي يا اخويا.